السلام عليكم. النهاردة هنعمل مع بعض الكرشة بطريقة سهلة وبسيطة. يلا بينا نبدأ ونشوف هنعملها ازاي، بس قبل ما نبدأ ما ننساش نصلي على الرسول. أول وأهم خطوة عندنا وهي خطوة تنظيف الكرشة. بننضفها من أي حاجة موجودة فيها، وبيبقى في طبقة كده من ورا موجودة بنبدأ نشيلها لحد ما تبقى معانا بيضة كده. وبعد كده بننقعها في مية ومعلقتين دقيق أو 3 وليمون وملح، وهنسيبها في المية دي حوالي ربع ساعة. وكمان هنعمل معاها الفشة، هنقطعها كده قطع صغيرة وهنحطها في مية وملح وليمون وهنسيبها برضو تتنقع حوالي كده ربع ساعة. تاني خطوة معانا وهي مرحلة سلق الكرشة. عندي في حلة كبيرة هنبدأ نحط فيها الكرشة والفشة مع بعض، واحنا هنا هنسلق الكرشة مرتين. وهنا كانت أول سلقة، حطيت على الكرشة والفشة مية وهنسيبها على النار لحد ما تغلي، وبعد ما تغلي ب10 دقايق هناخدها نصفيها من المية. والخطوة دي عملتها عشان أشيل أي ريحة زفارة ممكن تكون موجودة في الكرشة، وكمان عشان أتأكد إن الكرشة بقت معانا نظيفة 100%. وهنا كانت خلاص غليت معانا، فهنبدأ بقى نشيلها من على النار ونرمي المية بتاعتها، وهنغسلها حلو بمية نظيفة. وبعد كده هنصفيها بقى من كل المية اللي موجودة فيها، وهنرجع نسلقها المرة التانية. في حلة كبيرة على النار حطينا فيها شوية مية واستنينا لما المية تغلي، وبعد كده نزلنا عليهم بالكرشة. عندي بقى في السلقة التانية هنجيب بصلة صغيرة وهنقطعها حتت صغيرة، وكمان معاهم فصين أو 3 توم هنقطعهم حتت صغيرة وهننزل بيهم على الكرشة. وبالنسبة عندي للبهارات، فمعايا معلقة صغيرة من الفلفل الأسود وقرفة وورق لورا وقرنفل وحبهان، هنبدأ نحطهم على الكرشة وبعد كده هنقلبهم مع بعض. وبالنسبة عندي للبهارات فاحنا حطيناها في السلقة التانية. السلقة الأولى ما حطيناش فيها أي حاجة خالص، ما حطيناش فيها أي بهارات، هي يدوب المية كانت غلت ورمينا ميتها. هنغطي عليها بقى ونسيبها. تعالوا بقى ما نعمل مع بعض الصلصة بتاعتها. معايا بصلة كبيرة قطعتها قطع صغيرة وحطيتها في الكبة، وهنفرمها فرم ناعم. وانا خلاص البصلة اتفرمت ناعم، في حلة على النار هنحط فيها شوية زيت، وأول لما الزيت يسخن هنبدأ نحط عليها البصل. وهنا كان خلاص الزيت سخن معانا، فهبدأ احط عليه البصلة وهنقلبهم مع بعض. وبعد كده هنحط عليهم فصين توم مفرومين وهنقلبهم مع بعض تاني. هنبدأ بعد كده ننزل عليهم بعصير الطماطم، وانا هنا حاطه عليه بنجر عشان كده لونه احمر، وهنقلبهم مع بعض كده تقليبة خفيفة. هنبدأ بقى نحط عليها البهارات. معايا معلقة فلفل اسود، وعليها معلقة كمون، وعليهم معلقة بابريكا ومعلقة شطة ومعلقة قرفة ونص معلقة كزبرة ناشفة. وكمان معاهم ورق لورا ومكعب مرقة. وبعد كده هنقلب كل ده مع بعض وهنغطي عليها وهنسيبها لحد ما تتسبك. في حلة تانية تبقى كبيرة عشان دي اللي هنسوي فيها الكرشة، هنبدأ نحط فيها زيت وهنسيبه لما يسخن. وبعد كده معايا بصلة وسط كده مفرومة فرمناها فرم ناعم، هنبدأ نحطها وهنبدأ بقى نقلبها. بعد كده هننزل عليها بفصين توم مفرومين وهنقلبها مع البصلة.
هنبدأ بعد كده ان احنا نحط الكرشة في الحلة اللي احنا شوحنا فيها البصلة مع الثوم. بس اهم حاجة عندي ان احنا نصفيها من المية اللي كانت فيها كويس قوي، مش هنحطها بميتها خالص. وبعد كده هنديها كده تقليبة مع بعض. في المرحلة دي بجد ما كانش ليها اي ريحة زفرة نهائي. وبعد كده هنبدأ نحط البهارات. معايا 3 أو 4 فصوص حبهان، ومنكترش قوي من الحبهان عشان بعد كده متمررش. وهنحط ورق لورا، وهنحط كمان معلقة قرفة، ومعاهم معلقة ملح. وبعد كده هنبدأ ان احنا نقلبهم مع بعض. وبعد كده هنبدأ بقى نحط عليهم الصلصة بعد ما اتسبكت اللي احنا لسه عاملينها سوا. وبجد الصلصة هنا كان ريحتها تحفة. وبعد كده هنحط ليمونتين غسلناهم الأول بمية وقطعناهم. وبعد كده هنحط عليهم قرن فلفل حراق وفلفل عادي بارد. وبعد كده هنقلبهم كويس قوي مع بعض عشان الكرشة تاخد من طعم الصلصة اللي احنا لسه عاملينها. وبجد دي من احلى الطرق اللي ممكن تعملوا بيها الكرشة. ولو وصلتوا لعند هنا وعجبكم الفيديو، ما تنسوش تعملوا لايك وتشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس عشان يوصلكم كل جديد. وبعد ما قلبناها كويس واتأكدنا ان الكرشة كلها اتغلفت معانا بالصلصة، هنبدأ بقى نغطي عليها ونسيبها على النار. هنسيبها حوالي 10 دقايق ربع ساعة كده. بعد 10 دقايق هنبدأ بقى نحط عليها الشوربة، ودي تركة حلوة قوي هتنقل معانا الكرشة في حتة تانية خالص. بس الشوربة اللي احنا هنستخدمها هتكون شوربة لحمة. واحنا بنحط الشوربة ما بيكونش ليها مقدار معين، احنا بنحطها بالنظر كده. وبعد كده هنقلبها تقليبة بسيطة، وهنغطي عليها وهنسيبها بقى على نار متوسطة تستوي براحتها. وبعد ما هتستوي، وهنا اخدت من ساعة لساعة ونص على النار، هنبدأ بقى نغرفها. وبكده نكون خلصنا وصفة الكرش خطوة بخطوة، من أول التنظيف لحد ما طلعت قدامك بشكل يفتح النفس. وأنا عارفة إن في ناس كتير بتتردد أو بتخاف تتعامل مع الكرشة، بس بجد لما تمشي ورا الخطوات دي بالراحة هتلاقي الموضوع أسهل بكتير مما كنتي متخيلة. الموضوع كله محتاج بس شوية اهتمام في الأول، شوية اهتمام في التنظيف وفي السلق، وبعد كده طعم بيكافئك في الآخر. جربوا الطريقة دي وهستنى رأيكم في الكومنتات. ولو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك وتشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس عشان يوصلكم كل جديد من فيديوهاتي.